امي وحبيبتي على مجهودها. عيب لما تشكرني على حاجه، ده واجب عليك. محدش بيشكر. بالله عليكم لا تدعوا لابراهيم شيكا، بالله عليكم لا تدعوا له. انا بصي من كتر فرحتي وان انا شايفاه مع الفنانه وفاء عامر، انا فرحانه بيه خالص. يعني يا رب يا رب حاجه النبي فرحتي دي تكمل على خير، ويرجع بالف سلامه لوطنه ولعياله ولشغله. شغله اللي ما وقفش جنبه ولا مديرينه وقفوا جنبه ولا كباتن بتاعوته، بس ربنا ان شاء الله يدنه موقف له ولاد الحلال بعيد عنهم خالص ويرجع احسن من الاول. يا رب يا ابراهيم يا شيكا يشفيك ويتم شفاك على خير يا رب انت واللي زيك. وشكرا يا فنانه يا اصيله. الفنانه وفاء عامر مش اول مره اشوفها بصراحه واقفه جنب حد. فيعني جميلك، انا واحده من الناس جميلك على راسي بالنسبه لوقوفك مع ابراهيم شيكا. وان شاء الله يا ابراهيم ربنا يتم شفاك على خير وترجع بالف سلامه لوطنك ولعيالك، وان شاء الله هترجع احسن من الاول وهنشوفك تاني في نادي الزمالك. وكل اهل مصر هيستنوك يعني بالفرحه، وان شاء الله 2025 هتيجي عليك وانت باحسن صحه واحسن حال. ويا رب يا رب يا رب يكتر من امثال اهل مصر، ان مصر كلها يعني مصر طول عمرها يعني مصر الامن والامان، واحنا عارفين اللي بيقدر على حاجه في مصر بيقدر يعملها، واحنا عارفين بكده. كل اهل مصر ناس كويسه وناس طيبه واحنا كلنا بنحب بعضينا. ويا رب يجعل مصر دايما الامن والامان لاي حد.